يعني حلوين وموهوبين واصواتهم حلوة، وكانوا عم بيغنوا من قلبهم وباحساس، حبيتهم كثير، وانا بتمنى لهم كل التوفيق والاستمرارية، لانه الفرصة بتجي مرة بالحياة ويعرفوا يستغلوها ويعرفوا يكفوا، لانه النجاح او التفوق بالستار اكاديمي مش معناتها يعني خلص هون وخلصنا. ستار اكاديمي، خلي نجمك يلمع. نوال الزغبي.